السلام عليكم. غادي نصححو لو بروجي 6 ضمن سلسلة موس وورد 2016. كيف العادة كنطرحو الأسئلة على المشروع لونغلي افيشاج فراكسيون. La tâche 1. À l'aide de la fonctionnalité atteindre, accéder au cinquième titre et supprimer le premier paragraphe qui suit celui-ci. À l'aide de la fonctionnalité atteindre, عندنا واحد الفونكسيوناليتي atteindre اللي كتمكننا من التنقل في وسط البرنامج ولا في وسط الملف. غادي نمشيو لاكاي atteindre كاينه في لو جروب موديفيكاسيون. هنا كليكي في لي فليش وكنلقى هنا atteindre. accéder au cinquième titre يعني غنجي هنا atteindre غادي نقلب على titre، نلقى titre numéro de titre نكتب هنا 5 غادي ندير atteindre. شوفوا مباشرة غادي يديني إلا لاحظنا لا غادي يدينا le cinquième titre. Et supprimer le premier paragraphe qui suit celui-ci يعني اللي مطلوب مني هو أنني نمسح الباراغراف الأول باش نحدد لي باراغراف. هاد الجروب باراغراف كنكليك على لو مارك دو باراغراف باش كيبين لي فوق هاد الباراغراف يعني بروميي باراغراف بادي من هنا وصافي هنا نسيليكسيونيه وبالبوطون افاسي اللي في الكلافي نكليك عليها غادي تمسح البروميي باراغراف. La tâche 2. Ajouter des puces à la liste en retrait à partir de budget formation. Ajouter des puces à la liste en retrait à partir de budget formation. نمشي budget formation. هاي budget formation يعني هاد لي ليست بغاو نديرو لهم لي بوس في انني نسيليكسيونيهم هكا في لونغلي اكاي في لو جروب باراغراف عندي هنا لي بوس نكليكي على البوس. La tâche 3. Ajouter une page de garde à bande. Supprimer l'espace réservé adresse de la société. Ajouter une page de garde à bande et supprimer l'espace réservé adresse de la société. Je dis de la page de garde. On clique à la insertion. Le groupe page, page de garde. On clique عليها. ثاني بزاف ديال لي زيكزامبل اللي مطلوب مني انني ندير لا باج دو كارد ابون. كليكي علاش غادي نلقى ابون كليكي عليها زدت لي لا باج دو كارد. غادي نكمل السؤال. ajouter une page de garde ها هي زدناها. supprimer l'espace réservé adresse de la société يعني غادي خصنا نمسحو واحد المكان مخصص للعنوان adresse de la société. هنا باش نمسحو هاد l'adresse de la société غادي نكليكي هنا خصني نركز مزيان. الا كليكيت غير على ادريس دو لا سوسيتي ودرت بوطون افاسي كيتمسح ليا غير لو تكست ديال ادريس دو لا سوسيتي ولكن كتبقى عندي هاد الكلمه ديال ادريس. هاد الكلمه ديال ادريس كتعني لي سباس ريزيرفي يعني كتعني ديال المكان المخصص للادريس. داكشي علاش في السؤال قالوا لي سوبريمي لي سباس ما قالوليش سوبريمي لو تكست يعني قالوا لي سوبريمي لي سباس يعني المكان المخصص للادريس. باش نديروها كنكليكي على ادريس دو لا سوسيتي ونكليكي حتى على ادريس جوج بيهم ونكليكي على البوطون افاسي في الكلافي. دابا هنا لاحظنا ان مبقاتش عندي ليسباس اللي فيه ادريس. La tâche 3. Après le saut de section, modifier l'orientation pour la mettre en mode paysage. Après le saut de section, modifier l'orientation pour la mettre en mode paysage. يعني نمر لو سو دو سيكسيون غادي نقلبو اتجاه ديال الورقة من بورتري البيزاج. باش نلقاو لو سو دو سيكسيون عندنا جوج ديال الطرق. يا اما نجي للصفحة الأولى ونمشي لاكاي في لو جروب باراغراف نكليكي على لو مارك دو باراغراف ونبقى غادي كنقلب حتى نلقى سودو سيكسيون. هنا كنلقاو سودو سيكسيون. هاد سودو سيكسيون ما كتكونش مكتوبه عندي الا ما كنتش مكليكي على لو مارك دو باراغراف. حتى كنكليكي عليها يعني ابخي
يعني الصفحة اللي من مور هذه دابا هي اللي غادي نقلبها ونرجعها او مود بيزاج. هذه طريقة. الطريقة الثانية ممكن انني نجي في الصفحة الاولى بلا ما ندير هاد لي مارك دو باراغراف. الفونكسيوناليتي ديال اتاندر اللي استعملنا في السؤال الاول نقدر نستعملها باش نمشي للسيكسيون. هنا نقلب على سيكسيون ونكليكي على سويف وهي مباشرة غادي تديني لو سو دو سيكسيون. ملي كنجيو لاباج هنا قالك موديفي لورينتاسيون، يعني غادي نقلبو الاتجاه ديال الورقة. باش نقلبو كنمشي لونغلي ديسبوزيسيون في لو جروب ميزون باج كنلقى البوطون ديال لورينتاسيون ونختار بيزاج. من هنا غادي نلاحظوا ان الصفحة اللي الفوق بقات بورتري وهاد الصفحة هادي ولات بيزاج. La tâche 5, au-dessus de ce titre, obligation légale, insérez le contenu du fichier Rembourser vos clients.rtf situé dans le dossier Objet des projets. Au-dessus de ce titre, obligation légale, insérez le contenu du fichier Rembourser vos clients situé dans le dossier Objet des projets. نمشيو لهاد obligation légale. هنا قالك فوق من اوبليغاسيون ليغال، فوق منها غنكليكي هنايا وغادي نزيدو المحتوى ديال الفيشيي ولا الملف اللي سميتو رومبورسي بور كليون. باش نديروها كنمشي لانسيرسيون نمشي لو جروب تكست نكليكي في هاد الفليش هذا ونختار تكست دان فيشي. انا في لو دوسي اوبجي دو بروجي عندي 4 فيشيي هما قالوا لي كونتوني فيشي رومبورسي بور كليون.rtf، يعني هو هذا الفيشي ندير انسير ها هو تزاد هي المحتوى ديال الفيشي. وبهذا نكونو سالينا لو بروجي 6.